ما تنساوش تضغطوا على الزر الاحمر وهو زر الاشتراك باش تشاركوا في القناه، وتضغطوا على الجرس باش يلحقكم كل جديد من شهيوات او وصفات الشيف حليمه. وإلا عجبكم طبعا الفيديو تركوا لي لايك. السلام عليكم ورحمة الله أعزائي، مرحبا بكم في القناة. اليوم غادي نقدم لكم واحد الطبق ديال الملفوف المحشو بالكفتة وبهذا بالروز. الصراحة الطبق جد ساهل بزاف ولذيذ. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. نمروا المقادير والطريقة ديال التحضير. نمروا المقادير والطريقة ديال هذا الملفوف أو الكروم. كنحتاجوا المقادير ديالو. هنا عندي واحد الكروم كيف كتشوفوا بحال ما هكذا، كيبقى لكم على حسب الحجم ديالكم. انا عندي هنا متوسطه الحجم عفوا. عندي هنا واحد 100 غرام من الرز، سلقته بحال ما هكذا وصفيته وضفت عليه واحد القليل من الملح وخليته حتى برد ليا مزيان. عندي هنايا واحد 400 غرام من هذا اللحم المفروم او الكفته. عندي هنا 2 معالق كبار من البقدونس. بالنسبه للتوابل عندي الفلفل الاسود، عندي هذا الكمون، وعندي الفلفل الاحمر، وعندي هنايا بودره ديال الثوم، والملح تيبقى حسب الذوق. نمروا للطريقه ديال التحضير. غادي نبداو بهذا الملفوف هذا، نبداو التقطيع ديالو. كيف كتشوفوا غادي نقبط واحد السكين كيكون بحال ما هكذا ماضي، يكون حاد مزيان، وغادي نزول هذا القلب هذا اللي كتشوفوا اللي تيكون وسط هذا الملفوف. كيف كتشوفوا بحال ما هكذا نحاول نزولو عاد شويه. هذا القلب هو اللي كيخلينا باش غنتحكموا في هذا الملفوف. نزولوا ليه هاد الاوراق ديالو بحال ما هكذا. كنبقاو شويه بحال ما هكذا. كيف كتشوفوا بحال ما هكذا بعد ما فرغت هاد الوسط ديالو، وكنبداو نشوفوا هذاك اللي ما كيكونش على مثلا هاد الوريقه ما تكونش على الاخرى بحال ما هكذا دايره، باش نبداو نزولوها بشويه. نحاولوا باش ما تقطعش لينا. بحال ما هكذا كيف كتشوفوا. نجيو عاوتاني القطعه الثانيه. كيف كتشوفوا بحال ما هكذا كيزول لينا بسهوله. كنبقاو ديما كنبداو بالوريقه اللي كتكون هي الفوقانيه، ماشي نجيو مثلا من الوريقه كتكون ملفوفه عليها بحال ما هكذا، ملي كتجيو كتزولوها كتقطع لينا. نحاولوا ملي كنهزوها بحال ما هكذا من هاد الراس ديالها هذا اللي تيكون لينا لتحت، وكنحاولوا نجيو للجوانب ونبقاو بحال ما هكذا باش دغيا كتزول لينا. كيف كتشوفوا هكذا بسهوله وحنا ماشيين معاها. عفوا هكذا بحال هكذا. هذه شويه مع كبيره كيف كتشوفوا هكذا. صافي انا غادي نبقى مستمره في هذه العمليه حتى كنزول هاد الوريقات كاملين ونكمل معكم ان شاء الله الوصفه. كيف كتشوفوا هنايا هذه طريقه ثانيه عاوتاني. درت لكم الطريقه وريتكم كيفاش غادي تزولوه. هذه عاوتاني كتحطوه بحال ما هكذا وكتبدا كتزولوا ليه بحال ما هكذا دغيا كيزول بسهوله بحال ما هكذا. مع انا قابطه هذا الكاميرا في يدي ما لقيتش كيفاش ندير لكم باش نوريكم. المهم كتقبطوا بحال ما هكذا واحد 2 فرشيطات وكتزولوا ليهم هذا
ونفس الوقت هادو كيبداو كيترخاو لينا واحد 2 دقائق تعطيوهم ولا 3، وكتبداو بحال ما هكذا كتزولوهم وتحطوهم فواحد المصفات. هذه طريقه اللي بغى يديرها حتى هي بحال ما كون باش يزول هذا الملفوف، حتى هي طريقه سهله. انا غادي نستمر في هذه العمليه حتى ونكمل معكم ان شاء الله. كيف كتشوفوا وريتكم الطريقه الاولى، كتحطوا الملفوفه بحال ما هكذا كامله، كتبقاو بحال ما هكذا تدوروا فيها وكتزولوا. وبالنسبه للطريقه الاولى اللي زولت بلا ما ندير هذه ديال الماء، كنضيفوا بحال ما هكذا هادو الوريقات ديال الملفوف كيف كتشوفوا بحال ما هكذا كنحاولوا نفرقوهم بحال ما هكذا باش بحرا كيدخل. نخليو هذا الماء وضروري كنديروا عليهم واحد القريصه ديال الملحه باش ما يجيوناش مسوسين. صافي، وغادي نخليهم تقريبا واحد ما لاحقاش 5 تاع الدقائق. صافي، وكنزولوهم باش ما يترخاوش لينا عاوتاني، وهكا بحال ما هكذا يتهرسوا لينا منين نكونوا كنعمروهم بالحشوه بحال ما هكذا. انا دابا غادي نستمر في هذه العمليه حتى نكمل هاد الوريقات كاملين اللي عندي ديال الملفوف. صافي، ونكمل معكم ان شاء الله الوصفه. كنبقى بحال ما هكذا تندور فيهم بحال ما هكذا حتى يترخاو ليا. صافي، كنزولهم. غادي نمروا للحشوه. غادي نضيف هنايا الكفته، غادي نضيف عليها الروز كيف كتشوفوا. نضيف البقدونس، نضيف التوابل، نضيف بودره الثوم تقريبا واحد المعلقه صغيره. غنضيف الملح تيبقى حسب الذوق بحال ما هكذا. غادي ندمج هاد العناصر جيدا وهاد الحشوه كتشوفوا بحال ما هكذا. كيف كتشوفوا بحال ما هكذا. وغادي نمروا الطريقه ديال الحوشو. كيف كتشوفوا بعد ما كملت هذا الملفوف، هاد الملفوفه انا عندي لقيت فيها بحال ما هكذا الاحجام، ما لقيتش فيها بحال ما هكذا هاد الحجم الكبير بزاف. كيف كتشوفوا لقيت فيها بحال ما هكذا، وحاولت نقادهم هاد بحال ما هكذا المتوسطه وهادو اللي شويه صغار. غادي نحاول بحال ما هكذا باش نعمرهم. دابا غادي نبداو العمليه ديال الحشوه. كتشوفوا غادي نقبط واحد الوحيده كيف كتشوفوا هكذا. غادي نحاولوا نزولوا هذا اللي كيكون بحال ما هكذا كيكون لينا شويه قابط بحال ما هكذا حيت يكون هذا شويه قاصح. غادي نضيف واحد قليل من الحشوه كيف كتشوفوا هكذا، ما واضحه عندكم في الصوره. وكنلف عليها هاد الجوانب. هي عمليه سهله. صافي، كتشوفوا بحال ما هكذا تنحصلوا على شكل بحال سيجار. وغادي نصففها في هذا البلاطو ديال الالومنيوم كيف كتشوفوا بحال ما هكذا. كنعتذر بزاف على الاضاءه. غادي نعاود لكم وحده اخرى. كتشوفوا بحال ما هكذا نفس الطريقه. غادي نزول هذا اللي كيكون بحال سميتو داك القلب ديالها، مع تيكون شويه بحال ما هكذا قاصح. نحاول غادي عفوا نعمرها الحشوه كيف كتشوفوا هكذا.
نحاول نجمع عليها هاد الجوانب كيف كتشوفوا صافي، وكنلففها بواحد الطريقه سهله ومبسطه كيف كتشوفوا بحال ما هكذا. انا غادي نستمر في هذه العمليه حتى غنكمل هاد الوريقات اللي عندي كاملين ديال الملفوف. كتشوفوا كنتمنى تكون طريقه واضحه. الا نتوما مثلا خديتو بحال ما هكذا ملفوفه تكون الصراحه كبيره، غتجيكم الصراحه ساهله، غتلقاو الوريقات ديالها كبار وغيكونوا متساويين حتى كتلحقوا لديك الوسطاني بزاف عاد تلقاو ديك الصغيورين. انا الصراحه مع عندي هذه متوسطه ديال الحجم كيف كتشوفوا بحال ما هكذا. ما لقيتش فيها الوريقات كبار بزاف، هذوك الكبار صافي. انا غادي نستمر في هذه العمليه حتى نكمل هذا الملفوف كامل ونمروا للطريقه ديال الصلصه. كيف كتشوفوا بعد ما كملتم بحال ما كذا بالحشو، صففتهم بحال ما هكذا في هذا المول هذا ديال الالومنيوم. دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير ديال الصلصه اللي غادي نسقيو بها هذا الملفوف. بالنسبه لهذا الصلصه هنايا ضفت مباشره هادو العناصر كامله. هنايا ضفت واحد 2 طماطم مبشوره بحال ما هكذا، ضفت عليهم واحد نصف كوب من الصلصه، هذه كتبقى اختياري. اللي بغى يستعملها، اللي ما بغاش يستعملها صافي يتكافى بهذا بالطماطم بحال ما هكذا. درت واحد البصله هنايا مبشوره تكون متوسطه الحجم، ضفت هنايا واحد المعلقه كبيره من البقدونس، وضفت واحد 2 فصوص من الثوم، والتوابل بحال نفس اللي درت في الحشوه، الكمون، الفلفل الاسود والابزار، وضفت تقريبا واحد 3 معالق كبار من زيت الزيتون. غادي نخليها بالصلصه حتى تتشحر ليا مزيان وكتندمج ليا ونكمل معكم ان شاء الله. كيف كتشوفوا بعد ما كتشحر ليا بحال ما هكذا مزيان، كنضيف عليها واحد 2 وريقات من الرند او ورقه ديال سيدنا موسى كيف كتشوفوا، وغادي نخليها تقريبا واحد 5 دقائق. كتشوفوا صافي بعد ما تشحرات ليا مزيان حتى تدغمر صافي كتصبح ليا جاهزه بحال ما هكذا. صافي نمروا باش نسقي بها. كيف كتشوفوا غادي نبدا نسقي هذا الملفوف هذا بحال ما هكذا. انا الصراحه كيعجبني بحال ما هكذا بالصلصه من الفوق، ما كيجيناش ناشف ونفس الوقت كيجينا لذيذ. نشوفوا بحال ما هكذا. تقدروا تضيفوا عليه الفرماج من فوق اللي كيبغيه بحال ما هكذا. حتى يتلبس مزيان بهاد الصلصه هذه. كتشوفوا نضيف عليه واحد القليل من الفوق من زيت الزيتون، ماشي بزاف بحال ما هكذا شويه. غادي ندخلو للفرن، ما غيبغيش ليا الوقت بحال ما هكذا بزاف، تقريبا غادي نخليه واحد 15 دقيقه صافي نشوفوا ان شاء الله الطبق النهائي. كيف كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي، الصراحه كيجي لذيذ بزاف، وانا كنبغي نطيبوا به الصلصه بحال ما هكذا باش ما كيجيناش ناشف، وباش حتى ديك الكفته وهذا سميتها الروز تيتشرب لينا ديك الصلصه وكيجينا رطب من الداخل ونفس الوقت كيجي لذيذ. كنتمنى الطبق ديال اليوم الوصفه ديال اليوم تعجبكم تنال الرضا ديالكم، وكنتمنى تشاركوها مع الاصدقاء ديالكم الاحباب ديالكم باش تعم الفائده على الجميع، وتشاركوا في القناه باش يلحقكم كل جديد من الوصفات. وكنتمنى التعاليق ديالكم اللي الصراحه اللي كنقراها كتفرحني بزاف، وتضغطوا على زر اللايك والتشجيعات ديالكم. وبالصحه والراحه الى وصفه قادمه ان شاء الله.